ازيكم يا جماعه، معاكم مهند باسم من ايجي زون. وفي الحلقه دي معايا منتج جديد من بيج فاتينيا دليفري، وهو الكيبورد الميكانيكال اي 2. وتعالوا نتعرف على ما بداخل الصندوق بتاع الكيبورد. زي ما انتم شايفين الكيبورد ومعاه البالم ريست بتاعته، اللي هو الحاجه المهمه جدا بالنسبه لبعض الجيمرز او لكل الجيمرز، وانا بهتم بصراحه بالبالم ريست دي. يعني بتفرق جدا في انك انت تبقى مرتاح في استخدام الكيبورد ده. وتعالوا نتعرف على مواصفات الكيبورد. بالنسبه للديزاين، الديزاين هو خليط ما بين المعدن والبلاستيك، وده خليط ممتاز بيدي متانه للكيبورد وبيدي شكل انسيابي وجذاب. بالنسبه للتخليط بتاع الالوان بقى في الكيبورد من ناحيه الديزاين، هو فعلا مدي يعني طعم مع الديزاين جميل جدا جدا جدا. يعني عندنا المود بتاع ان الزرار يعمل زي الويفز، وبيبقى في يعني تخليط الوان كده، اللي هو مثلا بيعمل لك اللون رايح في حته وجاي في حته وحاجات زي كده، وفي فيجوال يعني حلو في الكيبورد. وكمان في مود، وهو انك كده بتدوس فانكشن وعلى الزرار ال ار ده بيديك زي انك انت ايه، بتعمل سيت اب للنور على مزاجك. انك انت بتقوم دايس الفانكشن والزرار بتاع ال ار، هتلاقي انك انت ممكن تدوس مثلا على زراير معينه في الكيبورد انت بتحتاجها في مثلا في جيمنج، في ديزايننج. يعني مثلا الديزاينرز بيبقى ليهم زرار معينه كده في الكيبورد، او يعتبر الكيبورد كله تستعملوه بالاضافه للكنترول والكلام ده. فمثلا بيبقى في حد بينسى هو هيدوس على ايه او ايه الفانكشن، فبيقوم ايه، تقدر انت في الكيبورد ده تنور الزراير دي بالذات عن طريق المود اللي انت بتعمله سيفنج. فدي ميزه اول مره اشوفها وجميله جدا جدا جدا، وبعض الاشخاص اللي مثلا محتاجوا الميزه دي هتفيدهم جدا. وطباعة الزرار هي طباعة شفافة، ودي طبعا ميزة، لأن مادام الكيبورد ار جي بي فالنور هتلاقيه طالع من الزراير، فدي بتديك فرصة انك انت تبقى شايف الحروف أحسن والعلامات أحسن، وإن هي بتدي شكل كمان جمالي للكيبورد. طبعا ما قلنا كيبورد ميكانيكال يبقى في عامل صوت بتاع التكات بتاعت الزراير، ويبقى فيه عامل سرعة في الريسبوندينج تايم بتاع الكيبورد. فدي حاجات أساسية في الكيبورد ده، ويعني حاجات يعني مميزات تحترم والواحد يركز فيها. يعني طبعا يعني صوت الميكانيكال كيبورد بيبقى فيه بعض حاسس ان هو مزعج، وبيبقى فيه بعض تاني يعني بيبقى يعني شايف ان الصوت ده بيبقى جميل وبيبقى صوت مختلف. فعلا صوت الكيبورد الميكانيكال بيبقى مميز عن الكيبورد الممبرين، فدي بتبقى نقطة كده فيها فريقين بيبقوا ضد بعض فيها. انما الريسبوندينج تايم دي حاجة معروفة من زمان، وهي ان الكيبورد الميكانيكال بيبقى فيه ريسبوندينج تايم يعني اسرع من الكيبورد الممبرين بفرق يعني حاجة يعني ثانية كده او حاجة اقل من الثانية. فدي بتفرق مع الجيمرز كتير. طبعا زي ما انتم شايفين يعني الكيبورد فيه مميزات كتير، زي الموبايل هولدر اللي انتم شايفينه، الفراغ اللي بيبقى في الكادر ده. الموبايل هولدر طبعا يعني بتقدر انك انت لو عايز تشوف محتوى على الموبايل بتاعك وانت قاعد تشتغل شغل على البي سي او اللابتوب بتاعك، فانك انت بيديك فرصه انك انت يبقى عندك حامل محترم وحاكم الموبايل كمان. فدي انا جربته، كانت فعلا ميزه حلوه جدا وجديده. بالنسبه للبالم ريست، واللي احنا شفناها في عده كيبوردات كتير، وهي دي بتبقى برضو ميزه بانك انت مع الاستخدام الكتير البالم ريست ده بيريح الحته بتاعت الريست دي، لان الحته دي بتتعب جدا لما انت بيبقى عندك يعني في كيرف حاد كده وانت بتستخدم الكيبورد. مع الاستخدام الطويل على الكيبورد هتلاقي ان الحته دي بتوجعك او يعني بتنمل، وده طبعا بيبقى غلط. فالبالم ريست بيريح المفصل. طبعا انهي الفيديو بان انا اقول رايي الاخير في الكيبورد ده. كيبورد ممتاز، خامات ممتازه. وما تنسوش ان في كود خصم هو الاي جي زد 15. الكود ده بيديك خصم 15% على اي منتج من بيج فاتينيا دليفري. واتمنى تكون الحلقه عجبتكم. وما تنسوش تعملوا لايك وشير سبسكرايب للقناه، واللايك والشير سبسكرايب بيدعمني جدا جدا جدا. واشوفكم في حلقه تانية. سلام.